الحمد لله على إحسانه، الشكر له على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشأنه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا إلى يوم الدين. أما بعد أيها المسلمون، وإذا كان صلاح الآباء يدرك الأولاد في الدنيا، فإن بركة صلاحه تلحق أولاده في الآخرة. فإذا ارتفعت درجة الأب في الجنة ألحق الله ولده به ممن كان دونه في المنزل. يقول جل وعلا: والذين آمنوا واتبعتهم ذريتهم بإيمان ألحقنا بهم ذريتهم وما ألتناهم من عملهم من شيء كل امرئ بما كسب رهين. كمال فضل الله ورحمته بالمؤمنين حيث يجمع الله شملهم في الجنة مع ذرياتهم وأهليهم الذين آمنوا، فيرفع الله مكانة الذرية إلى درجات آبائهم وإن كانوا أقل عملا تقرا لأعين الآباء، دون أن ينقص من ذلك من أجورهم أو درجاتهم. اللهم إنا نسألك الفردوس الأعلى من الجنة. اللهم اجمعنا وآباءنا وذرياتنا في مستقر رحمتك في الفردوس الأعلى من الجنة يا رب العالمين. اللهم صل وسلم وزد وبارك على عبدك ورسولك محمد، وارض اللهم عن الخلفاء الراشدين والأئمة المهديين ومن سار على نهجهم وسلك طريقتهم إلى يوم الدين. اللهم أعز الإسلام وانصر المسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداءك أعداء الدين، واجعل هذا البلد آمنا مطمئنا وسائر بلاد المسلمين. اللهم آمنا في أوطاننا، وأصلح أئمتنا وولاة أمورنا، وأيد بالحق إمامنا وولي أمرنا. اللهم وفقه وولي عهده لما فيه صلاح البلاد والعباد، ولما فيه خير وعز وتمكين للإسلام والمسلمين. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. الله أكبر الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدًا رسول الله. حي على الصلاة.